لو انا مأجر شقه ب 2500 دولار وممكن اشتري بيت ب 2500 دولار، ادفع القسط بتاعه 2500 دولار، فاحسن اشتري بيت. صح؟ الكلام ده 100% صحيح. ولكن فين ايجار الشقه اللي مثلا برقم معين تقدر تشتري بيت فيه في نفس المنطقه اللي انت فيها، حتى لو بيت صغير بنفس الرقم دوت؟ الحقيقه ده مش موجود. سعر البيوت غالي جدا. انت لما تيجي تنقل من شقه ايجار لبيت فانت تدفع الفرق ده هتدفعه من جيبك. حلو. طيب انا هشتري بيت رخيص في حته معقوله والدنيا تبقى ماشيه وخلاص. البيوت الرخيصه اللي بتبقى في حته كويسه بيبقى فيها مشاكل كبيره. لو انت اشتريت بيت وانت مش فاهم تحل المشاكل اللي فيه ازاي، هتخسر كل حاجه. انا شخصيا اعرف ناس اشتروا بيوت من كذا سنه، البيت اللي اشتروه فيه مشاكل كبيره، قالوا لا احنا واخدينه بسعر كويس والدنيا كويسه وهنلم الدنيا وتمام. لما اشتروا البيت وبدأوا يصلحوا فيه لقوا الدنيا بتفتح معاهم، دفعوا كتير جدا في التصليحات. النهاردة مع الزيادة اللي حصلت بعد كده في الأسعار، مع كل اللي دفعوه على تمن البيت، لو باعوا البيت النهاردة مش هيجيبوا الفلوس اللي دفعوها. ولغاية النهاردة في مشاكل في البيوت ديت. فكر كويس ودور كويس وشوف انت بتعمل ايه ورايح فين وجاي منين. البيت استثمار ممتاز لما تكون قده، مش قده ما تدخلش فيه. لو دخلت في حاجة وانت مش قدها تحط نفسك في مشكلة كبيرة. البيت هو الحلم الأمريكي اللي ناس كتيرة بتيجي عشانه، والبيت بيبقى فيه حاجات كتيرة جميلة ولكن تكاليفه كتير جدا. ربنا يسلم الجميع. تحياتي الجميع لؤي العاصي من نيوجيرسي. مع السلامة.